16 ناقص طرقاعة الله شقد؟ هذا الفعل شو نسميه؟ لازم لو متعدي؟ متعدي لو متعشي؟ هل يمكن للشحنات الكهربائية الساكنة أن تنجز شغلا؟ الجويزاء يرتبط بجدار المبيض عن طريق من؟ عن طريق الحبل السري. يلا كركك بيدك، قلمك بيدك، ويلا خلينا نخبط. خاف واحد طالب يسالني يقول: استاذ، دائما هاي اطبق؟ اقول لك دائما. يلا، واذا عندك اعتراض احكي. مو قلت لك اليوم نوع عليكم، ماكو بعد حنيه وهذا وخطيه انتم، لا ماكو بعد، لازم تجون بالعين الحمراء. هذا بشبس. زين، نبلش بالنكته. المشكلة انه انت هاي يعني ما راح تضحك عليها، يعني يلا مو مشكلة نحكيها. اكو واحد رجع للبيت فنزع قمصلته وعلقها، علق القمصله حتى علاقة، فوقعت القمصله، فهو قالها: بزين ما كنت لابسها. فكر بيها. فكروا نكته، هاي النكتة ما حد يضحك عليها، والله صدق ما حد يضحك عليها قسما بالله. اكو اثنين، لا لا بربك خل احكيها. اكو اثنين راحوا للمكتبه، واحد منهم اشترى قلمين، هذين القلمين واحد كتب B واللاخ كتب C. دحرج دحرجة، قشعر قشعرة، سيطر سيطرة، سلسلة سلسلة، زلزلة زلزلة.